بعد مثلا ليظهره على الدين كله. الله تعالى اكو مسألة حتمية، يقول انا لما شرحت الاسلام مو لمرحلة، مو لقومية، مو لإقليم، انما لابد الاسلام يكون دينا عالمي، الاسلام حاكما سياسيا. متى؟ هسه بزمن النبي ما قدر، بزمن الائمة، زمن الخلفاء، لكن لابد لانه هذا امر شنو؟ حتمي، في يوم ما تتغير امور فيظهر. لكن الامام اذا راد يظهر يراد له، احنا عندنا علامات وعندنا شروط، دائما نتحدث بمن؟ بالعلامات والشروط. شرط من شروط الظهور القرآن، والقرآن صار له 1400 سنة نازل. ليش هو الإمام إذا ظهر يطلع شريعة من جيبه؟ لا، القرآن. لذلك احنا هم كون نحترم أنفسنا، إذا مو شريعة نازلة من الله ما نشتغل بها. المحفوظ خليه بمكان بعيد. اليوم يقول شيخنا جدي شو يقول؟ وجدك ياهو، والله جدك منه، يعني خريج منظر قاعد بنص البقرات، مو وما عمره ما شايف الفرشة مال الاسنان. هذا يضع سنة نتحرك بها، وسنة الحبيب المصطفى ادبني ربي. والله العراقيين الله يكرهنا كره مو طبيعي، واخذها مني بدليل جاب لنا صدام. اقول لك صدام طفل شرعي لو ابن زنا. غازي ثجيل هذا الشاعر مال الرئيس، سامعين بيه؟ كتلة في اخر المطاف، عنده بيت شعر على اثرها انذبح. قالها ام ثوب الاحمر بالعرب مفضوحه، منين جبتي هالنغل صبوح؟ صدام لما سمع قتله بطريقة بشعة لين بزه. اولا كسر رجليه بالطلق، وبعدين ذبل الكلاب، وبعدين قتله ثم حرقه. حتى هزاع التكريتي نهى التكريت ناتم صله رحم، وهذا وكان فريق بزمن احمد حسن، هم فد يوم سكران وقاعد وفلتها، قال لهم صبحة اني ووصلت الصدام، هم قتله بطريقة بشعة. اقول دونا عن كل الامم يحكمني ابن صبحة، ليش؟ مو كيفما تكونوا. وهسه راح ابن صبحة، كنا بصدام واحد صرنا بألف، عود ليش يا ربي؟ مو قاعد نلطم، مو قاعد نسوي زرده، يا جماعة تحرروا، كونوا صادقين مع الله. اليوم اكثر واحد محترم بالعشيره منه الحرامي، مو صحيح؟ هذا المحفوظ امام الكاوليه يصمد، يصمد مبدئي. نسال بعض الملاهي المحفوظ من يطلع بعضهم والله يصير طلي يصير. هذا يقود امه، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. شيخنا مو خاف يزعلون الى خير، خير يعرف نفسه. والكاولي نحترمه، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون، خاف يزعل إلى قير، المهم الله يرضى. فيا ليت الذي بيني وبينك عامر وما بيني وبين العالمين. يعني هسه إذا رضى عنك البعض شنو يوم القيامة؟ الله شوية تحرر من هالقيود هاي. معقولة إمامنا الحسين كونوا أحرارا مو عبيد.